السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنتكلم عن الأسباب اللي بتجعل العصافير بتكون بصحة جيدة وحلوة وزي الفل، وتلاقي مرة واحدة العصفور مات. يعني مثلا واحد لسه داخل في تربية العصافير جديد، وجايب عصافير ومكلفها وبينضف لهم يأكلهم ويشربهم، ويتفاجئ مرة واحدة العصفور مات. والعصفور ده بيبقى غالي عنده قوي، فرحان بيه كده و... وممكن يكون جايبهم لاولاده. مثلا العيل يقوم من النوم الصبح يلاقي العصفور ده مات، فبيتضايق جدا طبعا. بتبقى حاجه بالنسبه له، يعني بالنسبه لما يكون عيل صغير عندك وبيربي عصفور ويقوم يلاقي العصفور ده مات قدامه، فبيتضايق جدا. طيب، ايه هي الاسباب اللي تخلي العصافير ممكن انها تموت مره واحده؟ قبل ما ابدا الفيديو بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس واللايك الجميل من حضراتكم. اهم سبب ان العصفور يضيع منك مرة واحدة هو العطش. لو انت بتسهى عن تقديم المية ليه، مشغول عنه مدة طويلة، تلاقي ان العصفور العطش بالذات هيموته. دي انا مجربها. العصفور سايبه الصبح عادي خالص، مفيهوش اي حاجة، ورحت الشغل ورجعت لقيته ميت. ليه؟ الجو حر، مفيش مية قدامه، المية اللي كانت قدامه كانت قليلة وخلصت، ملحقش، على طول مات. يبقى دي اهم حاجة يا جماعة، موضوع المية والعطش بالنسبة للعصفور. الحاجة التانية والمهمة جدا هو الحر الشديد. الحرارة الشديدة المباشرة على العصافير، بالذات اللي بيربي في البلكونة، بيربي في مكان مفتوح، الشمس نازلة مباشرة على العصافير. الحرارة الشديدة ديت بتخلي العصفور بيلهس، بيتعب، وتبص تلاقي بدل ما هو واقف على العصاية نزل وقف في الأرض. لما تلاقي العصفور عندك نزل وقف في الأرض، تعرف على طول إن العصفور ده تعبان. العصفور لما بيكون بصحة جيدة لازم يقف على المجسم اللي هو العصاية، لكن لما بيقف في الأرض تعرف إن هو تعبان. وتلاحظ الكلام ده بالذات في فصل الصيف في الحرارة الشديدة. لو العصافير اتلمت كده على بعضها واتنين تلاتة لقيتهم وقفوا في الأرض، تعرف إن هما تعبانين على طول من الحرارة. تاخدهم أوام وتلحق نفسك وتاخد القفص وتحطه في مكان ظل، أو إنك تضلل عليهم بأي طريقة، وتجيب بخاخة مية وترشها وترش على العصافير ببخاخة، بخاخة المية، تفوقهم. خلاص. وبعد كده تاخد بالك بقى وتشوف المية اللي قدامهم اللي كانت موجودة هتلاقيها سخنة مولعة، تاخدها تغيرها وتحط لهم مية جديدة، وما تكونش ساقعة. غلط ان تحط لهم المية ساقعة. تفوق العصفور، وبعد كده تاخد بالك قبل ما تروح شغلك او قبل ما تشتغل عنهم، تعرف ان المكان ده فيه شمس وهتنزل عليه شمس مباشرة. ابعد العصفور او ابعد القفص عن المكان اللي هتنزل عليه شمس مباشرة، بالذات من بعد الساعة 12. هتلاقي ان الحرارة هتشد جامد عليهم، وتلاقي العصفور هيتعب من شدة الحرارة. طيب، السبب التالت، العصفور عندك بصحة جيدة وزي الفل، مفيش اي حاجة، والاكل قدامه، وانت بيتهيألك ان الاكل قدامه وده قشر بتاع الاكل. يعني انت حاطط الاكل قدامه وخلص، وهو اصلا قاعد يصوصو ويصفر لك. وخلي بالك العصفور لما بيطول في الصفارة كتير ويقعد يزقزق كتير، تعرف ان هو جعان، ان هو بينادي عليك، بيقول لك مفيش اكل. ما العصفور لما بيلاقيك مقرب عليه بيقعد يصوصو، بالذات الكوكتيل وبالذات الروز. لو لقيت هو سمع صوت بس رجلك وقعد يصوصو كتير، تعرف ان هو جعان. خش كده وبص على الاكاله بتاعته، لو لقيت الاكاله اللي انت حاططها فيها قشر، يبقى هو ما كانش عنده اكل. يبقى انت بتنسى وبتاخد فاكر ان الاكاله فيها اكل، وسبتها ساعتين تلاتة اربعة سبع ساعات تمن ساعات، هوب العصفور هيضعف، هيقع، هيموت. طيب، السبب الاخير، وده مجربه وناس كتير جربته، الا وهو الحسد. ايوه، والحسد طبعا كلنا عارفين انه مذكور في القران. ولما يكون عندك مجموعه كبيره من العصافير وبسم الله ما شاء الله حاجه جميله، ويخش عليهم حد مره واحده
وما قالش بسم الله ما شاء الله، ولا قال الله اكبر، ولا صلى على النبي، ولا اي حاجه خالص، وبص عليهم البصه جاب اجالهم. انت في الحاله ديت لما تحس ان البني ادم اللي دخل عندك ده وما سماش بسم الله، ولا صلى على رسول الله، ولا قال بسم الله ما شاء الله، وانت بدأت ان انت تكش منه، على طول هتعمل ايه؟ هتجيب ازازة مية وتقرأ عليها فاتحة الكتاب، وسورة الإخلاص قل هو الله أحد، وسورة الفلق قل أعوذ برب الفلق، وسورة الناس قل أعوذ برب الناس، وتقول الرقية الشرعية، وتقدم المية ديت للعصافير يشربوها في المسقى. تغير المية اللي عندهم كلهم وتحط المية دي في المسقى يشربوا منها، علشان ربنا سبحانه وتعالى يحميهم من العين اللي حسدت. وكذلك برضو انت لما تيجي تخش على حد عنده عصافير، اول حاجة تقولها بسم الله ما شاء الله، عصافير او غير عصافير. النهاردة قلت لحضراتكم الاسباب اللي بتخلي العصفور يضيع في لحظة واحدة. طيب، حصل بقى معايا حركة، رجعت لقيت العصافير ميتة بالزغاليل، والأب والأم زي الفل، مفيش أي حاجة، ماتوا مع الزغاليل. حركة حصلت غريبة جدا. حضراتكم الزغاليل في العش، الأم دخلت هي والأب يأكلوا الزغاليل، تمام، والباب بتاع القفص قفل الباب بتاع البياضة، نزل باب القفص، نزل عليهم وهم جوه، على الأب والأم وهم جوه. بس اللي حصل عندي إن قفل على الأم بس هي وولادها، والأب كان بره، والباب بتاع القفص نزل على باب البياضة المدور. وأنا رجعت ولقيت الذكر بره عادي، فاكر إن الأم جوه بتأكل ولادها، مش واخد بالي خالص. سبحان الله، إيه اللي خلاني عرفت؟ مش هتصدقوا حضراتكم، اللي خلاني عرفت إن الأم جوه محبوسة. أنا فاكر الأم جوه بتأكل عيالها، ومش في بالي خالص إن الباب نازل. لقيت نمل طالع على الحيطة، والله لقيت سرب من النمل، عمود من النمل كده طالع على الحيطة زي طابور، وطالع وداخل على العش. قلت الله، هو العش بيتلم عليه نمل ليه؟ بفتح العش، باب العش، ساعتها لقيت الأم ميتة هي والزغاليل. كانت صدمة جامدة جدا بالنسبة لي. يعني تتعلم برضو من كده إنك لازم تاخد بالك من الباب بتاع القفص، يكون انت ربطه كويس جدا علشان ما يبقاش سايب وينزل يقفل الباب بتاع البياضة. كمان عايز اقولك لما تيجي تأكل عصافيرك وتشربهم، تاخد بالك كده وتقف دقيقة قدام الإقفاص، دقيقة دقيقتين قبل ما تمشي. بص على الابواب كلها، خلي عينك كده، بص على الابواب. لو انت عندك كذا جوز لازم تبص على البيبان كده كلها وتتأكد ان البيبان كلها مقفولة، لان والله حصلت معايا اكتر من مرة ادخل وارجع ابص، لا انا كنت سايب الباب مفتوح والعصفور طار. كنت باكل العصفور، بحط طاجن الاكل، فتحت الباب نسيت الباب مفتوح، على طول العصفور طار. العصفور مش هيستنى، مش هيقولك الباب كان مفتوح، لا، يبقى انت لازم بعد ما حطيت الاكل والميه وكل حاجه واطمنت مية مية، ما تمشيش من قدام القفاص الا ما تبص بصه طويله كده، تقعد تبص على البيبان كلها، تتأكد انها مقفولة، وتتأكد ان البيبان مقفولة بالمشبك بتاع البيبان، هو باب الأمان، علشان خاطر الكوكتيل بيفتح الباب. واللي أسخن من الكوكتيل وشقي جدا في فتح البيبان هو عصفور الروز. عصفور الروز بيفتح الباب وعارف ان هو باب. عصفور الروز بيعرف ان هو باب، هو والفشر عارفين ان ده باب، ان هو لما يتفتح هيطيروا، بيفتحوا الباب وبيطيروا. بتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، بشكركم جدا، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.